السلام عليكم، تحياتي للجميع، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. حبيت نشارك معكم الاخوان واحد الفيديو، واحد الموضوع مهم جدا هو الهدم. بغيت نعرف علاش الحكومة المغربية كتهدم للناس الديور ديالهم الاخوان، علاش؟ واش من سبب؟ وما هو الحال دابا هاد الناس مساكن اللي مشردين في الزنقة، بعض الناس اللي طيحوا لهم الديور ديالهم، واش عندهم فين يباتوا ولا ما عندهمش؟ انا كنشوف بزاف ديال العائلات طيحوا لهم ديورهم وكيباتوا في الزنقة وكيعانيو وكيبكيو وحويجاتهم كلشي مسيب في الزنقة وما عندهم حتى فين يباتوا. دابا هذا اللي كينعس وكينوض في الصباح وكيقرر بهذا الهدم، كيقول لهم هدمون عباد الله، باش من حق كيهدم هذا السيد هذا من عباد الله؟ وهذا اللي بغيت نعرف انا، واش هاد الناس عندهم فين يسكنوا او لا عطيحوا وصبحوا الناس في الزنقة، الناس يباتوا في العراء، نتوما تباتوا في القصور وفي الفيلات، افخم الفيلات، مكالمة في التليفون ريبون عباد الله صافي نوض هدم، كيجيو بالبوكلانات والطراكسات ما كاين عطيح. واش ما كتخافوش من الله؟ واش ما كتعرفوش بان كاين الموت؟ واش هادشي هذا ما كتعرفوش؟ غير هدم من عباد الله وكتدمر عاديك الدموع اللي كيهود من العين ديال المظلوم، وزايده على السلاح. اقسم لكم بالله، اقسم لكم بالله، حق لا اله الا الله الا دعوه المظلوم مستجابة. والله لا فلت شي واحد منا باش تجي نتينا تنوض بين لي عشية وضحاها هد من عباد الله ديورهم وجيب الطراكس ونض هد من عباد الله. عرفتو باش جابها مسكين؟ ماشي بحالك انت هارف الخزينة وهارف وما كاين عسرق في عباد الله ونوض باش تعدل. تينا كدير الفيلا، عندك فيلا كي والو، ماشي عا واحد فيلا و10 و100 فيلا عادي، تينا كاين اللي كيحميك. وهاد الناس مساكن اش من ذنب، اش من ذنب باش كطيحوا لهم الديور ديالهم وكتشردوا لهم وليداتهم؟ راه هاد وليداتهم هادو صغارين، ملي غتقول له هادشي غادي يقول علاش هادشي هذا، غتقول له هذه هي البلاد الحق والقانون، هذه راه بلادك، بلاد المغرب، طيحوا لك الدار ديالك وشردوك وسيبوك في الزنقة. واش غادي يحمل هاد البلاد؟ دابا هاد الدري صغير اللي لاحظ هادشي بأم عينو، واش غادي يحمل هاد البلاد؟ يقدر يدير المستحيل يهجر هاد البلاد، يهجرها كاع ويبدل الجنسية ديالو، والله حتى يبدلها. علاش؟ حيت كيشوف اصاحبي الكفر، الكفر اصاحبي بعينه. واحد الشيء الكفار ما كيديروش هاد الشيء هذا في الشعب ديالو، والله ما كيديروه. عفوا، كاملين عاطينهم الحقوق وجميع اللوازم. كنمشيو غير للسبيطارات وكنتكرفسو هنا في السبيطارات الاخوان، وكنتمرتو في السبيطارات. ولاش في اوروبا اخر غير طاح، غير كيطيح كيجيو عندو كتعرف اطباء وصطافي، عفوا بصطافي كد المخزن وكلشي كيجي باش يعرفوا شنو كاين وبيه فيه. هذا غير طاح كيديوه للسبيطار كيسبقوا يعالجوه، ما كيسولوهش واش عندك الفلوس باش تخلص، كيسبقوا يعالجوه ويعدو ديك الشيء اللي كيستحقه. عاد كيسولو حتى كيبرا، عاد كيقولوا له واش عندك باش تخلص، ما عنديش، كيقول له الله عاون. حنا هنايا اقسم بالله واخا تموت والله ما يرحمك، والله ما يرحمك. انا شي طبيب كتمشي لعندو كيسبقوك يسردوك تخلص هو الاول، تا تجيب لهم الورقة الخلاص عاد كيدوزك، والله ما يرحمك ولا يشوف فيك، موت ولا دبر راسك. هاد بلاد الحق والقانون، هاد بلاد الظلم والمجرمين. واش كاين شي الحق والقانون نهائيا هنا؟ كاين هنا الحق عيد الفلوس، المقدم الاخري مقدم الاخري وكيتخلص مرشي. فيما كيجي شي واحد مسكين يلبس شي حيط كيجينا عنده راه من تما كيدبر عليك باش يخليك، نهار اللي كيعكل كيديكلاري بك القاضي، القايد عفوا، ويجيو يطيحوا لك، قال لك بدون رخصه، اخر حشا 1000 درهم في الجيب. كتمشي تجيب شي ورقة من الكوميساريه وكيمرتوك عليها. وعلاش؟ علاش زعما هادشي هذا؟ علاش كيمرتو الشعب مسكين، كيمرتو الدرويش؟ وعلاش ما كيمرتوش ناس دو الفلوس؟ انا كنهضر غير على الدراويش، الدراويش الفقراء اللي ما عندهمش مساكن، اللي وقف معاهم وقفه ديال الرجال. علاش؟ يلا فيما مشيت، فيما مشيت، انا كنهضر على نفسي. نهار اللي مشيت عند الطبيب، انا شخصيا، انا اعوذ بالله من تقال، انا مشيت عند الطبيب، النهار اللي مشيت عند الطبيب بالاوراق ديالي وهذا، قلت له خصني ندير العمليه، شحال؟ قال لي 6.5 المليون. قلت له ما عنديش. قال لي سير تموت. هذا قال لي انا شخصيا. يلا شنو غنقول؟ نعم، نقول له غنوض تقاتل معاه، نوض دابز معاه، يلا باش يعمل لك عملية ويعالجك. 6.5 المليون، لو ما خلصتيها ما يشوف فيك، والله ما عقل عليا. يا انا عندهم لا متقال، انا كنهضر على نفسي، وبزاف د الناس فحالي وقع لهم هادشي، بزاف د الناس. انا كنعرف بزاف د الناس مراض وما كاينش اللي يشوف فيهم. علاش؟ الله اعلم. قال لك بلاد الحق والقانون، الو ما كاين حتى شي مسق، اقسم بالله. الله يدير اللي فيها الخير وصافي. كنشوفوا هادشي اللي كيطرى لنا هنايا وفي البلاد الكفار، اقسم بالله ما كيتعاملوا هاد المعاملة دي مع الناس، مع الشعب ديالو. هاد المعاملة اللي كيتعاملوا معانا هنا في هاد البلاد، كتمشي تفرش باش تبيع كيجريو عليك، كتمشي دير تبيع التقاشر، حاشا السامعين، كيقول لك بدل بلاصه، خصك دوالي في الدور، ما تبقاش جالس، طلع الغابة بيع، طلع الغابة بيع التقاشر. يعني كيحاربوك، ماشي بيع وشري، يحاربوك كيما درتي غيحاربوك. وعلاش؟ الله اعلم. فاش غنخدمو حنا؟ واش غناكلو؟ الله اعلم. مشي السوق، المواد الغذائية حدد ولا حرج، اللحم كذلك، الدجاج ما تهدرش. اما ال dessert داكشي هذاك بينه وبينه الثقة، ال dessert بينه وبينه غير الاحترام، هذيك ما تقربش ليلو. يعني الفقراء البطاطا مطيشه وبصله، حتى هي عاود كي العافية شعله، مطيشه مصيبة الكحله ومصيبه الاخوان. وحتى شي واحد ما كيهضر. واش ما فهمتش انايا علاش هاد الحكومة عندنا حنايا ملي ما يدفعوش على الدرويش مساكن اللي ما خدامين ما ردامين. دابا الناس مساكن ديك البطاطا ومطيشه اللي كانوا بزز كيلحقوها، دابا اليوم غادي يوليو يحرموهم منها. يا علاش بطاطا ومطيشه يحرموك منها؟ عطلعني ما دابا المازوت صباح اليوم، مازوت و l'essence بحال بحال، نفس الشيء، بحال l'essence بحال مازوت، ثمن واحد باش مقدة. والخدام حتى واحد ما كيهضر عليه، الخدام ما كيتكلم عليه حتى شي واحد. اللي يقولوا له مسكين خصو يتزاد له ال salaire ولا كذا، كيهضر عليه حتى شي واحد. كاين عز زيادة وكيزيدوا غير القضاة المحامين، يزيدوا ما نعرف مبان، ويزيدوا هذا ويزيدوا هذا، والشعب مسكين ما كيزيد له حتى شي واحد شي ريال. عاطينو 500 درهم ديال الدعم وعساسين عليه، عنده يدير شي تعبئة باش يحرقوا له الدعم. قال لك عندك طلع لك المؤشر. واللي سرق الخزينة وسرق البلاد كاملة هذاك ما كيراقبوهش. هذاك اللي سرق ما نعرف شحال من المليار والشكاير د الفلوس سرقوا، لا 500 درهم الشوهه، اقسم بالله الا الشوهه تبهديله. 500 درهم وكتعيس عليه، عنده يعمل تعبئه، تعبئة يعيط للإما وبابا، قال لك نراقبو، قال لك عندك مؤشر طالع، وقفني ما الدعم. تشوفوا على عبث وعلى ظلم وعلى قهره، تشوفوا على شوهه، على تبهديله. دابا قال لك غنظموا كاس العالم، باش هذا كاس العالم؟ هو الطريق كتمشي كتضرب 3 ساعات باش كتخرج من الطريق، ما كاين طرق، ما كاين، كلشي حفاري، كلشي مرول، ما كاين حتى شي حاجه. دابا هادي في الشتوى، ما جا الصيفية كلشي مبلوكي، ما عنده بنادم حتى فين يوقف. تجي دوز عا برجلك بقيتي تما. فين هاد الشيء؟ فين هاد المونديال؟ وفين هاد التبهديل؟ وفين هاد الشوعه؟ طيحنا عباد الله باش تبني الملاعب. قال لك غنظموا كاس العالم، كي لقيتي على شهر الكره غتشرد شحال من اسره باش تبني ملاعب، باش تبين الدول الاوروبيين. احنا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله ينتقم من الظالمين، الله ينتقم من الظالمين، الله ينتقم منهم اشد انتقام، اشد انتقام. الموت الاخوان، الموت، الموت، الموت هو اللي، الحمد لله ملي كاين الموت، والحمد لله كاين الحساب والعقاب، الحمد لله ولله الحمد ملي كاين الموت. هاد الموت هادي تما غنديو الحقوق ديالنا طرف بطرف، حتى شي واحد ما غيسمح في الحق ديالو. واخا مضيعين فيه هنا في الدنيا، غادي نديو حقنا غدا امام الله سبحانه وتعالى. وثم العدل يقام، ثم كل ذي حق حقه، حتى شي واحد ما كيضيع شي غرام شي حاجه. فهمتوني الاخوان؟ والله العظيم لا زعما شحال نقول لكم الاخوان، الصراحة التسليم عباد الله، والله العظيم لا تسليم تسليم تسليم. هادشي اللي كنشوف في هاد البلاد صراحة تسليم. شاركوا هاد المقطع الاخوان باش يوصل عاود الناس اللي يشوفوا شي حل. الدرويش راه تقهرنا دابا، الغلاء الاسعار، الحولي ما معيدينش هاد العام كاع، حولي 7000 درهم وانا ما خدامش، باش غنشري الحولي ب7000 او 8000 درهم او 5000 درهم؟ باش غنشري انا الحولي؟ الحولي باش غنشريه؟ باش وانا ما خدامش جالس؟ شو غادي يشريني انا هاد الحولي؟ الكسابه شبرو الدعم ديالو، والشناقه بداو يبيعوني عباد الله باش ما كان. انا صراحة هزيت الدين الله، الله سبحانه وتعالى قال: لا يكلف الله نفسا الا وسعها. سالينا. شاركوا المقطع، تهلاو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.